من يبغى يبدا البداية؟ انا. ليش انت؟ بس. طيب. What's up، اهلا، شخباركم؟ انت نفسك قوية. استنى انا. What's up، انا الاخبار كل شيء زين. انا ما هاشم، رجعتكم من جديد مع لوفان، جود، اخواني. بنسوي تحدي، مو تحدي، ما ادري وش. اول والله. مرة نجتمع في مقطع واحد. اي، اول مرة نجتمع بمقطع واحد. مقطع. بنسوي most likely، اللي هو مثلا اكثر واحد يحب النوم، وترفع الورقة في ثلاث اوراق: نجود، لوفان، موها. مثلا قلت اكثر واحد ينام فينا، ترفع الورقة، فهمت؟ زي كذا. يلا، للمعلومية ترى انا اللي راسم الرسم، حتى تشوفون رسم جميل وبطل وخطير وحلو مرة. مبين من يجنن. الخط، شوف خطك انت كيف. والله خطي يجنن، خل عنك. انت ما ادري كيف تخرجت. رسم مشاعل بعد. يقول لك ما سو هو like مشاعل. لبوكس. إيه. امزح، خلاص ما ابي اتصفق. طبعا الرسم رسم اختنا مشاعل الصغيرة. اي، اعطيناها الاوراق تسوي تضبط لنا. قبل كل شيء اشكركم على دعمكم لي، وثاني شيء ترى غرفتي حيث تحدث الاماكن والمعجزات والعجوبات. ثاني شيء. طيب وش طالع لك يا طيب؟ ثاني شيء. زين يلا الحين بنبدا اول اللعبة. شيء انت تبدا، بعدين انا ابدا لوفان. اكثر واحد يسرق اشياء. نجود. موها. لوفان. يلا والله انت اللي تسرق يا لا ابوي. انت. لا والله نجود. لا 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 لا. ليش حطيتيني انا طيب؟ اكثر واحد يسرق فلوسي انت. اكثر واحد يسرق اغراضي انت. اكثر واحد ينام بالبيت. وين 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 لوفان؟ نجود. موها. لوفان. لوفان. نجود. لوفان. لوفان والله. أنا لوفان أعطيك أكثر العشرة واحد لوفان. ينام. يطلع ينام، يرجع نوم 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 24 ساعة نوم. لازم انام اريح، ايش فيكم؟ اكثر واحد يتعب فيكم، اكثر واحد يرفع الضغط. وين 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 جود؟ نجود. نجود. حرام عليك. والله نجود. انت اكثر واحد ترفع الضغط. جود. واكثر واحدة طيحت الورقة. اكثر واحد يتصور. موها. والله ما تصور. والله العظيم ما شوف جوالك، شوف جوالك، شوف جوالك. ما تصور. انا ما لا. اتصور. واحد يتصور موها. انا يوم اجي اتصور، واحد. يوم اجي، لا يوم اجي اتصور تكون إيه. في لحظة كويسة، فانا اصورها 10 مرات عشان 20 مرة. 20 مرة، لا 50 لا مرة. عشان بعدين ارجع اقول ليتني صورت واحدة زينة. لا يا شيخ. اي يا ابوي. اكثر واحد ياكل ببيتنا. والله ما هو قسم. لو نجود. لا لا والله بذي بذي والله. بذي نجود. لا بذي انا ارفع اسمي صراحة. نجود. والله ارفع اسمي صراحة. والله ما هو ياكل اكثر شيء. اكثر واحد يطلب طلبات في البيت. إيه. موها. إيه. موها. انا. موها. موها. دقيقة دقيقة دقيقة. موها. نجود. موها. نجود. موها. نجود. موها. اكثر واحدة اطلب اكل، اطلب طلعات، لا كل شيء. طلبات محمد اكثر واحد يطلب والله طلبات. الجود. لا انت. انا ما اطلب، قسم أنت. بالله اني ما اطلب. طيب يلا الحين اعطيك واحد. باستا. يلا الحين سؤالي، اكثر واحد يشتري جوالات. لوفان. من اي كلام طبعا. لوفان ارفع اسمك. لوفان ارفع اسمك بكل احترام. والله كل ما نزل جوال جديد يشتريه. اكثر واحد يقول لنا اشتغلوا. نجود. طبعا. وبكل امانه وصراحة. نجود. لوفان. نجود. قسم بالله يا انه بذر. والله. 24 ساعة طيب ليه حاطة اشتغل اسمك؟ ومسوي. حط اسمه. شفتوا؟ والله لا خلاص لوفان انا معاها. ذي سووا لها skip لوفان. مستحيل لوفان على اي شيء، على اي شيء لازم تنجزون إي في حياتكم، والله لازم. والله جد لازم تشتغلون لين وين تبوا توصلون. اكثر واحد ازعج في البيت. بكل امانه وصراحة. مين؟ نظفوا البيت، نجود. نظف غرفتك، إيه، سوي كل نجود. شيء. نجود. لا توسخ المطبخ، إيه. لا تدخل المطبخ، ما نبغاك تدخل قم المطبخ. شيل، قم غسل، قم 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 لازم قم قم. لازم عشان تعيشون حياة مطمئنة بالضبط. وتستمتع. اكثر واحد يحس بان صوته حلو. انا. بدون منازع. نجود، ها شوف، اعترفت لحال، اعترف الحق فضيلة. نجود. والله. نجود. احب اغنيهم اغاني فيروز ما يلا. فجأة. إني شبك بيبي. والله صوته حلو. طيب دقيقة. خربت الصباح كله. ما نبغى نحكم عليها، يلا غني. الشبك. لفان، اسال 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 لفان. اكثر واحد يتفلسف في البيت. طلع انا اسمه. قاعد لا والله انا اتفلسف واجد. طبيعي. والله اتفلسف على الكل واجد. أيوه. انا كل شوي اغطي وجهك ما تلاحظين. ما لاحظت اني كذا تغطيت. هذه نجود نجود ولفان. وماما. اكثر واحد يحب الباستا. جود. جود. من قبل لا ارفع نجود. إيه، جود. كل حياتها باستا. والله كل ما رحنا مكان باستا، ما في باستا ما تاكل. عن ايش؟ سبيل. كل مكان. بس كل مكان. دقيقة دقيقة، لما رحنا الاردن انا وياها ما في باستا ما باكل. إيه. ما في باستا ما باكل. 24 كل ما طيب، جينا، بنت كل ما الناس. رحنا مجمع ولا ما راح. يا بنت باستا، الناس. باستا، باستا، باستا. أكثر، أكثر. أكثر. صدق لا. أكثر من أول. لا أحبك بس ما ابغى ويعيبون على صوتي، اقول. اوكي، ويعيبون على صوتي. لو قلت. تتغلى علي مرة. اكثر واحد يجيب اخبار جديدة، كل يوم يطلع لنا بسالفة. لوفان. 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 والله العظيم انك كلمة، قسم بالله مر شهر كامل كل ما اقوم من النوم اخبار اخبار لوفان. نشرة اخبار جوية. والله اليوم شوف عيني حمراء مصحيني عشان سالفة. سوالف المشكلة تغث. سوالفة تغث، ما سوالفة تونس، لا يعني تقوم على شيء مستانس فيه، لا. انفجار، اي شيء في الحياة. ايه. اكثر واحد يحب زواج، يبي يتزوج. ليش انا؟ من قال لك اني بتزوج؟ انت. ورب القران ما قد فتحت سالفة الزواج ورب المصحف، والله انك كذاب. دقيقة. ما حد مسؤولية اثنين ابدا. والله لو فان رب البيت، قسم بالله لو فان. انا ما قد فتحت سالفة زواج ابدا في حياتي. لا انت. اقسم بالله ما قد. انت كل يوم تقول يا خلاص متى تتزوج يا لوفان؟ انت تكذب علي انت. والله لا لوفان، قسم بالله لا لوفان. هو شوف هو 50. اقول لكم شغلة. موجود بعد، موجود بعد. اثنينهم ما ينفعون ابدا ولا يعني مسؤولية ولا شيء. انا بتزوج على الثلاثينات، الاربعينات كذا اريح مخي. جد احسن يعني صراحة. ايش فيك يا ابوي؟ وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون ال share وال like، واذا مو مشترك اشترك في القناة. هذه جملتي احنا رتبناها، اتفقنا احنا وكتبناها لكم. واذا مو مشترك اشترك. اثنين خايسين اشتركوا معنا لا تنسون. واذا مو مشترك اشترك، و see you guys بمقطع جديد. bye. ضربة صاروخية، اصبر. لا انا دقيقة. لا لا اصبر. Surprise motherfucker.